السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من أوبو ضمن سلسلة الرينو. هتكلم عن الرينو 12 برو. اتكلمت في فيديو قبل كده عن الرينو 12 العادي، لو حابين تاخدوا فكرة اللينك في خانة الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم هنعرف إن شاء الله من خلال الفيديو كل المواصفات والمميزات والعيوب وفتح العلبة، وفي النهاية هتكلم عن السعر الأوبو رينو 12 برو. فصلوا على النبي الأول ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. خلينا مع بعض نبدأ بالمواصفات العادية للرينو 12 برو، والبداية مع التصميم. تعالوا كده نشوف الموبايل مصنوع من ايه. الموبايل يا اصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي. طبعا الواجهة الامامية مصنوعة من الازاز، والموبايل مضاد للكسر، يعني لو وقع على الارض مش هيتكسر بسهولة. والموبايل مضاد للماء والغبار بشهادة IP65. وابعاد الموبايل الطول 161.5 مللي والعرض 74.8 مللي، اما سمك الموبايل 7.4 مللي والوزن 180 جرام. الرينو 12 برو بيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الاي ار بلاستر للتحكم في الاجهزة الكهربائية. ده غير انه بيدعم خاصية اوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. ومن الاكيد الموبايل بيدعم شريحتين اتصال مع تركيب كارت ميموري. هتركب شريحة واحدة مع كارت الميموري لو انت عايز تشغل كارت الميموري، اما لو هتستغنى عن كارت الميموري هتشغل الشريحتين. والموبايل بيدعم بصمة الاصبع مدمجة في الشاشة اسفل الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه فيس انلوك. وكمان الموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة وجيروسكوب وأنظمة الملاحة. والرينو 12 برو بيجي بسماعات السيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات، يعني تجربة الصوت هتكون قوية ونقية. والموبايل بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهة كولور او اس 14.1، والوان الموبايل البني والذهبي والفضي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الاوبو رينو 12 برو 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر يا صديقي العزيز هتشتري الموبايل، وبتحكم على الاداء. والبداية مع البطارية واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي امبير مع شاحن سريع بقوة 80 واط هيشحن في وقت قليل، ومنفذ الشحن تايب سي. والموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدمه زي الباور بانك وتشحن بيه اي موبايل تاني. وللاسف مش بيدعم الشحن اللاسلكي. اما مساحة التخزين، الموبايل بيجي باصدارين. الاصدار الاول رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 512 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير، يعني 12 زائد 12 يعني بالمجموع رامات 24. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مكان الشريحة الثانية. اما عن شاشة الرينو 12 برو قوية من نوع الاموليد، شاشة منحنية على شكل الثقب بحجم 6.7 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس، مع كثافة بكسلات 394 بكسل لكل بوصة، ومعدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الالعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية. ده غير انها بتدعم خاصية ال HDR10 بلس والسطوع 2200 شمعة علشان الشاشة تكون واضحة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. وموجود طبقة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس فيكتوس 2. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات. يعني لو أنت عايز الموبايل في الألعاب الشاشة هتقدم أداء سريع وطلقة، وده لأنها من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في أداء الشاشة بشكل كبير. وكمان الشاشة في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور بتقدم أداء سريع وألوانها متناسقة جدا. أما عن أداء الرينو 12 برو 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا أصدقائي للأسف هو نفس المعالج اللي موجود في الأوبو رينو 12 العادي، بيجي من شركة ميديا تك دايمنستي 7300 انرجي ثمان النواب، دقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. اما المعالج الرسومي مالي جي 615، المعالج جيد جدا في كل الاستخدامات، يعني هيقدم اداء سريع وسلس سواء في الالعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي او فري فار او العاب البلاي ستيشن، او حتى في الاستخدامات العادية بيقدم اداء سريع. ولكن يعيبه انه موجود في فئة سعرية المفترض انها عالية، يعني بالمعنى الاصح المفترض الاوبو رينو 12 برو يكون بمعالج اقوى من كده، ولكن ده ما حصلش.
نيجي بقى لكاميرات الموبايل، واولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون قويه حرفيا بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.0، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K بدقه 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي هتقدم اداء رائع وخرافي من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه والوانها محترمه. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتيجي ثلاثيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، وبتدعم المثبت البصري علشان الصوره ما تكونش مهزوزه اثناء التصوير. اما الكاميرا الثانيه برضه قوية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0 للبروتريه 2 اكس والزوم حتى 20 اكس. اما الكاميرا الثالثة والاخيرة بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحة عدسة 2.2. الكاميرات الخلفية من اهم مميزات الموبايل، وهتقدم اداء رائع جدا من حيث الجودة والالوان، هتاخد صورة حاجة على الرايق. نيجي بقى لمحتويات علبة الاوبو رينو 12 برو. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وراس الشاحن بكود 80 واط، وكابل يو اس بي تايب سي، وجراب لحماية الموبايل من الخبطات والصدمات، ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال، ودليل البدء السريع او كتاب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الاذن، وده اصبح امر عادي بالنسبة لاوبو ومعظم الشركات. ده بالنسبة لمحتويات علبة الأوبو رينو 12 برو. نيجي بقى للعيوب والمميزات. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل خالي من العيوب، ولا موبايل كله مميزات. المهم هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب الموبايل لا يدعم مدخل سماعات الأذن، ومن عيوب الموبايل لا يدعم الشحن اللاسلكي. أما العيب الثالث والأخير والأهم، المعالج المستخدم متوسط وليس الأقوى بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. الموبايل غالي، فكان من الأفضل استخدام معالج أقوى من كده يتماشى مع الفئة السعرية للموبايل. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الأوبو رينو 12 برو، الموبايل مقاوم للكسر سواء الظهر أو الشاشة، يعني مش هيتكسر بسهولة. والميزة التانية في الموبايل البطارية كبيرة تكفي لكل الاستخدامات طوال اليوم، وبتدعم الشحن السريع بقوة 80 واط. الشاحن 80 واط مرفق بالعلبة. والميزة الثالثة في الموبايل بيجي بسماعات الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف في المكالمات. تجربة الصوت هتكون قوية ونقية. والميزة الرابعة في الموبايل، الشاشة بتقدم أداء رائع وسريع لأنها من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير، وكمان ألوانها متناسقة جدا. ومن أهم المميزات في الموبايل، الكاميرات بتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، سواء الكاميرا الأمامية أو الكاميرات الخلفية. ده غير إنها بتدعم الزوم حتى 20 اكس، ودي حاجة محترمة في الأوبو رينو 12 برو. وآخر ميزة موجودة في الموبايل، بيدعم مميزات أوبو للذكاء الاصطناعي. هتستخدم مميزات كتيرة بالنسبة للذكاء الاصطناعي في الموبايل. دي العيوب والمميزات للموبايل. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الاوبو رينو 12 برو. هقول السعر بالدولار والسعر في بعض البلدان العربيه، مع العلم ان السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. كل دوله وليها ظروفها الاقتصاديه، يعني السعر هيختلف من دوله لدوله. سعر الموبايل لنسخه الرام 12 جيجا مع ذاكره تخزين 512 جيجا بايت بحوالي 577 دولار امريكي، يعني بالمصري 31999 جنيه. سعر غالي الصراحة. والسعر بالريال السعودي 2400 ريال، والسعر في الإمارات 2099 درهم. أما سعر الموبايل بالكويتي 170 دينار، وبالبحريني 224 دينار. أما سعر الموبايل في قطر 2154 ريال قطري، والسعر في عمان 220 ريال. أما سعر الموبايل بالدرهم المغربي 6087 درهم، والسعر في ليبيا 3190 دينار، والسعر في السودان 28714 جنيه، والسعر بالجزائري 119643 دينار، وسعر الموبايل في الأردن 405 دينار. وأخيرا سعر الموبايل بالشيكل الفلسطيني 2792 شيكل. ده سعر الموبايل لنسخة الرام 12 جيجا وذاكرة تخزين 512 جيجا بايت. زي ما قلت لكم يا أصدقائي الأعزاء، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل دولة وليها ظروفها الاقتصادية. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو الفيديو عجبكم ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديدة ان شاء الله. سلام.